السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم اثاث ثقة. الفخامة، يعني la chambre Rolex، شفتوها في الاصدار الاول تاعها واللي دارت حالة، عاودنا جبنا لكم في deuxième modèle. الاولى اللي شفتوها كانت محطوطة على الارض، وهذه راهي مرفوده على الارض و un peu enflammée كيما راكم تلاحظوا فيها. la garde-robe اللي فيها تقريبا 3 متر، deux portes à panneaux، deux portes avec miroir، بهاد le motif اللي راه en bois hêtre. chambre خاوتي من ناحية الصحة ما عندي ما نقول، الله يبارك. التقسيم الداخلي، بسم الله ما شاء الله، كيما راكم تشوفوا séparation côté homme côté femme، deux étagères خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيهم، و deux tiroirs و deux tringlés. ما عندي ما نقول خاوتي. نزيدو ننتقلوا نشوفوا هاد le côté، كيما راكم تلاحظوا فيه toujours rayetée، ouverture facile، فيها quatre étagères، حاجة من نوع الرفيع. نزيدو نروحو نشوفوا السرير. هاد المرة خوتنا جينا بحله جديدة وباهيه، الله يبارك، كيما راكم تشوفوا فيه le grand dossier، ما عندي ما نقول فيه. راكم تشوفوا خاوتي ال capitonné تاعو بزاف بزاف شباب، كيما راكم تشوفوا l'encadrement تاعو راهو كامل en bois hêtre في الخشين. les bandes خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيهم حاجة ما شاء الله، و le petit dossier راهو كامل à panneaux bien sûr. نزيدو نروحو نشوفو la coiffeuse اللي فيها trois tiroirs، قاعدة زجاجيه ومرايه في الرون. خاوتي باش نفهمكم باللي هذا المراية المدوره l'encadrement تاعها راهو en bois hêtre، تعرف باللي صنايعي اللي خدمها، الله يبارك، نشكر الحرفيين. نزيدو نروحو نشوفو les tables de nuit bien sûr خاوتي، كيما راكم تلاحظوا فيهم deux tiroirs، حاجة ما شاء الله، حاجة très très bien finie، bien sûr مرفودين على الارض. هذه هي la chambre Rolex، نتمنى كانت نالت اعجابكم. راني عارف بلاكم تسقسوا كامل على السعر تاعها، 28 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. chambre فخمة جدا. اللي حاب يتصل مرحبا به خوتنا، اللي حاب يجي مرحبا به، رانا toujours في الخدمه. كان معكم اخ عبد الرزاق، سلام.